سليم، انت صاحب مقهى، اليوم في الصباح جولك اعوان الامن وقالوا لك معناتها بما يفيد انه يلزمك تسكر. معناتها كان تحكي لنا باكثر تفاصيل شنو اللي صار بالضبط؟ والله حلينا عادي، احنا عندنا ايامات العام الكل كيف كيف، معناها في اطار حرية شخصية نتاع كل مواطن، يحب يفطر، يحب يسهر، يحب يشرب، يحب يلبس، حاجة عادية استانسنا بها حياتنا الكل. اليوم ما غير سابق عليه، ما غير حتى شيء، جات البوليسيه قالت سكر. سكرنا سويعه من زمان، من بعد جاو مجموعة صغيرة نتاع ملتحين يتفقدوا في الامور، معناها كان احنا ما سكرناش يمكن راهي صارت كارثة. فهمت. به، كان تحكي لي انت المحل نتاعك قد ايه يشغل من خدام؟ عندنا تقريبا 20 خدام. بالطبيعة اليوم خرجوا، هما ما يخلصوش فيه، ما يخلصوش، مش يخدموا شهر رمضان، وان شاء الله الحكومة الهيئة نتاعنا ان شاء الله تدبر لهم هي خدم ولا تعطيهم شهاري في الشهر الاخير هذاك. معناتها نفهم منك انه 20 خدام ماهمش مش يخلصوا على شهر؟ 20 خدام هذوما الخدم المباشره، بخلاف ال livreur نتاع الجازوز، بخلاف المعمل اللي يخدم في القهوه، بخلاف ال papier serviette، بخلاف السكر، بخلاف كل شيء. L'économie نتاع البلاد كلها تدور، وعندنا des étrangers وعندنا des Africains وعندنا ناس مرضى ليبي يداويو في المصحات المجاورة، وعندنا البنك الافريقي للتنمية لهنا زاد، كله في حي النصر كلهم يسكنوا لهنا. معناها امور عشوائية ولات وفوضى، تسمى عندي انا فوضى هذه. بس يمكن تحكينا باكثر تفاصيل، اعوان الامن كي حضروا لهنا الخطاب نتاعهم ولا التصرف نتاعهم كيفاش كان بالضبط؟ تقولش عليها urgence، معناها en état d'alerte، الكرهبه في وسط الكياس، هبطوا يجريوا، معناها on dirait فما une urgence، فهمت؟ كان واحد كلمهم على braquage ولا على سرقه ولا حاجة راهو جاو يتمشاو. وانا صارت لي قبل مشاكل وكلمتهم يجيو يتمشاو خطوة خطوه، وفي حاجة كيما اليوم معناها ناس تبيع في قهوة جايين يجري وهادين تقولش فما. باهي، كان نرجع شوية لتالي ونحاولوا نعملوا comparaison، معناتها من هنا في السنين اللي تعداو مقارنة بالسنين، خدمتوا قبل وما كانش فما قلق؟ انا واحد من الناس خدمت 4 سنين، هذا الخامس. عامين عادي، معناها كيما سير الايام، juste نسكروا الباب، نحطوا des affiches، معناها باش ما نقلقوش العباد اللي هي صايمه داخل في الصاله، ما نقلقوا حتى حد. العامين في 2009 و2010 طلبوا منا باش نعملوا مطلب للولاية نفسروا فيه الاسباب نتاع علاش احنا نحبوا نحلوا. اللي احنا مثلا عندنا كريدي، خذينا كريدي باش نحلوا restaurant، عندنا برشا موظفين، عندنا des charges كبار. وافقونا معنا بكل سهوله، حاجة formalité شكليه، المطلب شكلي كان. معناها السنة déjà نحن كنا حاولنا اتصلنا بوزارة الداخلية فماشي ما يوفر لنا معلومات، بالناطق الرسمي على وزارة الداخلية فماشي ما يوفر لنا معلومات، ما كانش. ما فماش قانون يسمح، ما فماش قانون ما يسمحش، ما فما حتى شيء، ما فماش علاش، ما قلقنا حتى حد. هذه في اطار حرية شخصيه، ماهيش حاجة كبيرة ياسر، معناها واحد باش ياكل في رمضان، que ce soit مريض، que ce soit مسلم اما مش متدين، مش pratiquant، معناها حاجة عاديه، ماهيش حاجة كبيرة ياسر. معناها الفرض نتاع الصيام، مانيش باش فيلسوف نتاع دين انا، mais نتخيل انا كان اذا كان اليوم باش يفرضوا علينا باش ما ناكلوش، غدوه باش يرى واحد في الشارع ما يصليش، كيما في السعودية بك الصوت نتاعهم، يا امشي صلي، امشي صلي، ويسكروا الواحد خمسة صلوات في déjà في نفس الاطار هذا انا كنت حاضر وعاينت، déjà انا شخصيا شفت اللي فما مجموعة من الملتحين كانوا توجهوا اليوم القهوة لهنا. حبيت نسال سؤال، المجموعة هذوما est-ce que معناتها معروفين، جاوا قبل؟ ما عندناش احنا في الحي بتاعنا، ما عندناش الانواع هذيا بالكل، معناها ما عندناش بالكل بالكل، ما عندناش، فهمتش؟ احنا يمكن جايين من احياء مجاوره ولا حاجه. احنا شنو الهدف نتاعهم؟ شنو باش يربحوا؟ معناها long débat، مش موضوعنا باش نقول لك انا ربي حاسب من بعد، وهما باش يجيو لهنا باش يربحوا فينا ثواب، زعما باش يهديونا. بالعكس، انا يلزني هذا باش واحد يبدا frustré، يمكن يولي يعمل حاجات اخير من انه يفطر. اول نهار في رمضان جيت موجود déjà قدام restaurant، وفما معلومة تقول اللي في جاو عوان الامن سكروه وما خليوش محلول. انت شنو رايك في اللي صاير هذا؟ انا ما عنديش راي، انا رايي نحب ناكل هكا، نحب ناكل، ما استانست بالصيام. انا déjà مانيش والد في تونس، معناها ذيك حاجة ما تولدت تلقى دارنا يفطروا، الناس كلها تفطر، جيراننا يفطروا، استانست هذيك. صحيح ما تربيتش في تونس، ما تربيتش على الاساس باش مثلا باش نصيم ولا باش نتعلم الحاجات les bases نتاع الصيام وحاجات، ما نجمش. Alors جي باش نفطر هكا، كل واحد يختار دينه، انا باش نتحاسب مش هو باش يتحاسب. هو البلاد داخله بعضها وخايبه، احنا قاعدين نخدموا في خدمتنا entre autres من شيرات اخرين et on va voir. من بعد ما وصلناش لل résultat، احنا déjà مازلنا اليوم مازالت سخونه، خلينا نشوفوا احنا الساعه. تحب تجي 2 jours après، من بعد 3 ايام من بعد، ما يسالش، خلينا نشوفوا احنا. ما هو انت جيت قلت سكر، واحنا باش نجيو نقولوا علاش، باش نحكي ساعه. ومن بعد كي نعطيك انا une version نتاع علاش سكر وعلاش حليت ولا علاش سكر وعلاش قد مسكر، وقت نجي نجم نعطيك un commentaire صحيح. تو شنو نقول لك؟ تو جاو قالوا سكر، مازلت ما نعرف حتى شيء، سكرت. مادام حاكم وامن لازم نسكر، ما نجمش انا خاطر انا نخضع لهم. كان حال المحل وهما ال contrôle. انا متابع نسمى الولايه، مانيش تابع الداخليه، خاطر نحاول cahier de charges وكل. مهما كانت الداخلية والحاكم والبوليسيه هي اللي تحمي الشيره هذه، وقت انا تصير مشكلة يجيوني هما. OK، donc هذه حاجه. ثاني حاجه، جاونا توا من غير ما قالوا لنا حتى شيء، قالوا لنا سكر. مشيت للمركز قالوا لنا عندنا un ordre، قالوا سكر. J'ai un rendez-vous غدوه الصباح، نمشي انا الصباح. اه، مشيت déjà للمركز وقالوا لك راه فما ordre؟ عندنا ordre سكر، وانتم الناس الكل، مش انت وحدك، معناتها الناس الكل، الناس الكل، الناس الكل. حاولت تثبت شوية في الناس الكل، est-ce que مسكرين الكل؟ ثم la commissaire محلوله، مسكره. Bon، les CFC قال un portier يخدم على روحه، لا يخدم. Déjà انا بعد pour moi c'est une référence، مادام قاعد يخدم un portier ولا مش un portier، مهما كان ماكله. Bon، ما نعرفش الماكلة est-ce que محلولة مش محلوله. انا déjà زاد ماكله، انا عندي catégorie salon de thé numéro 1، معناتها مصنف واحد، عندي un engagement، فهمتي، نتاع خدام واش 20 خدام ونخلص مليار واش كريديات. يعني انت نحب نحكي لك معناتها مش معناتها انا engagement كي عندي محل كيما كي كان ما يخدمش يدخل الفلوس، مشيت خدمتي وانا، فهمتني، بنوك في جرتي والناس كل في جرتي. Donc معناتها مش مانيش نلعبوا. Bon، توا صارت، انا بدي وقت اللي حليت j'étais بدي انا نفسانيا مانيش مرتاح. وقت اللي حليت نفسانيا مش مرتاح على الوضع هاك تشوف فيه البلاد واحنا عايشين فيها البلاد وكل. باب مسكرين، هاي مسكرين. غدوه ولا بعد غدوه، غدوه ولا بعد غدوه. خرجت نهارين، اليوم جمعه ودنيا، غدوه بعد غدوه نعاود ان شاء الله normalement نرجعوا ان شاء الله، فهمت؟ Donc الوضع مش مريق. البلاد انت عايش فيها انا وياك. انت تو ساعة فيك معناتها raison باش تحكي على الوضع اللي في البلاد وباش تشوف ومش عاجبك انت الوضع. بدي انا كيف كيف، عندي ولاد صغار وعندي مرتي وعندي دين الكل. انا ما tu peux pas m'obliger باش نعيش انا كيما انت تحب. Non، كي تطلع ربي وسمع نعرف نبيعها ونهج انا البر. انت tu peux pas m'obliger باش نعيش على كيفك. انت لحية ولا تلبسني روبه ولا واحد، انا نحب نخرج عليه في الشارع نخرج عليه. ما نخلفش، ما نعرضكش، ما نضربكش، ما ندورش عليك واحد دابا. انا نحترمك. ما نحترم، عندي قانون نمشي عليه، نمشي على القانون اللي موجود. انت كيف نفضل نشرب واحد، راني صايم، je suis معناتها pratiquant، ما صليش من زور، راني نخدم السلطه. فهمتك، مصلحة محلك. مع علاقاتك ودبلوماسي نتاعك وناسك وجماعتك. انا مانيش نخدم رمضان، نخدم 12 شهر. Justement. فهمتني، معناتها faut être عايز تلقاه شويه، مش مشكل. جي انت tu peux سلام، مسكرين يا جماعه. لا لا، مسكرين، سكرنا par obligation شوية اليوم. هاي لا مش قلق، جاو هما. لا، جيتوا صباح عملتوا قامه، جاو بعد جماعه. جاو بعد. Comme نهار جمعه والوضع مش باهي والناس كل خايفة والناس كل واحد، donc قالوا préférence. تو نستناو في réponse جات من الوزاره، نستناو في réponse باش نشوفوا النهارين هذوما ومن بعد on va voir. Mais normalement نحلوا، ما فماش علاش، فهمت؟